هاي السلام عليكم مرة أخرى. دونك في ستاند بنتلي. فوالا. دونك هنا هنا نشوفوا لا سوربريز دو سالون. ابارامون دلتا. هيك دلتا الداخل هيك فوالا. طبعا بعد نعمل لكم انفستيجيشن. هي سي الاكسبيرينس 12 اكسبيرينس 12 خاطر الانجليزي يحبوا حكاية اكسبيرينس. فوالا. دونك هذه لا نوفيل بوتيت ما هي ماهيش اونتر كيمي فوالا. فوالا بنتلي اختها الكبيرة هيك غادي. حتى هي باقي حتى ديما باش يتبعوا فيها. اي بالطبيعه، اما هذيك اللي عرفت هذيك سوبر سبور اذا حاجه هكا. هي دونك يموتوا عليها اي لا هي سي مهبوله سي تري بو. دونك شوفوا ستيل تالي. دونك شوفوا الضوات هنا دونك هو راه خلطه دونك سا بو اتر اون ايتود دو ستيل مي انا ما نتصورش اللي هي جروب فولكسواجن ما عملش فوالا يبقى دي ستيل. بون اما الفولون هذول باش يكملوا له نقصوا تريف من الفوق يكملوا. دي كما قلت 100% des prototypes présentés sont réalisés et commercialisés. معناها ماشيين بالرياليتي. وي. ما ننساوش هي انجليزيه هاي اللوطه تاعنا. فوالا اللي يعجب بالموضوع هو اون فيت ليدونتيتي انجليز ما تمنعهاش هكا موجوده هكا وين سمعت فوالا ورا العجله بالضبط. هذا اللي هو ثم كمان من العالم الانجليزي. ثم حاجه اخرى اون لا نوتي احنا في الصالون اليوم اللي هو لو ريفيتمون اون كويفر. سي لا كولور كويفر في لو ريفيتمون اللي هي حاجه جديده برشا اللي هي بتت خلطه بين كويفر ومغنيزيوم. سافا دو مغنيزيوم زاد خاطر المغنيزيوم تو داخل تكره برشا و كماتيريو معناها كماتيريو دالياج ولا كماتيريو مقبل عندها اي لا مي حتى خاطر الكالوندر زاد نشوفوه هنا في التصوير تاع الضوء ما نعرفش كم ظاهر ولا لا كالوندر اللي دو كولور مغنيزيوم. اي حتى لي زيتخيه اي حتى لي زيتخيه جوستومون نشوفوهم. اسمع يا اخي هاي نمشيو اللي حاجتنا بها هاي نمشيو لهي دونك هاي نحوسوا في ستاند. ورينا في سيرفيس على شلون نشوفوا عاد. دونك هنا هاي اللي كنا نحكيو عليها. فوالا هنا هيك دونك سي اون فيرسيون سوبر سبور. دونك هنا شويه كربون فوق الكبوت ريتروفيزور ريفوتو كربون. دونك سي اون فيرسيون سوبر سبور كيما قلنا فوالا بالكروات هاكا من داخل بالكربون. دونك عندك هنا سوبر سبور هاكا كربون فيرسيون سوبر كيما سبور اللي كنا نحكيو فيه. فوالا ديفليكتور وكل. احنا نمشيو جريه وزوج تنفس. مخبيين واو الكبوت محلول. هيا الاخرى اما لا احنا ما عشناش هذايا هذه كوبي سوبر سبور. هذه الكوبي كيما الاخرى ما حطينا في بيت واحده متخبيه. اما الحقيقه ها هي. دونك هنا لو موتور 80 miles an hour, so شنو مكتوبه هنا 6 3 كار en fait الموتور l'original et l'original دونك تاع لي بنتلي. فوالا سي 6 لتر 75 يعيطوا له 6 3 كوارتر. هوني عاد بطبيعة الأمر الجروب زادوا بي توربو اللي تيسون حتى الداخل. هنا دونك هنا جوست باش نفهموا حاجه. شكون السيد اللي عمل الموتور؟ سير ويليام ستيف براون. اسم السيد يا انجين نمبر هاند بيلت ان انجلاند ستيف براون. السيد اللي كتب كيما ام جي عامله على كلام افكتيفمون حتى باش تصب الزيت راه تحل بالحديد. نشوفوا لو ريفيتمون دونك هنا في لي كوليكتور دادميسيون. ننظر دوما شنو دونك هذوكم سي لي رونفور. عندك حاجه اخرى راه جوست اون بتيت نوت باش نفهموا حاجه. حتى هي رونفور هي عندك حاجه عندك جوست حاجات. عندك اسكو هي مستحقه رونفور ولا واسكو مستحقه بي توربو في البي 8 ولا لا. هي اون فيت هي لا هي ما عليهاش مستحقه اصلا. مي راهو باش نكونوا واضحين سي لي فواتور اللي هما كيما لي رولز رويس ولي بنتلي elles ont besoin de beaucoup de couple sans accélérer réellement. Donc لازمك اول ما انت في الميل تورميني فوالا كتبين بي من عملنا دونك سي لا مولسان. دونك هنا اوني سور لا مولسان ريدو التالي وكل شيء هنا اوني دون سالون لو لوكس على لونجلاز بريتش. الحقيقه استيماسيون il est dans le mètre. في الفيرسيون راهو لونغ ويل بيز هذه. En général c'est ça, c'est une version longue, mais حتى راهو في الفيرسيون كورت باش تكون حاجه كعبه من على 50
فوالا دونك هذه سي اون اديسيون ليميتي ديجا. كي تحب متسقيك معناها كان قلقت تحب متسقيك. لا لا تنجم تطلع تو تنستال. Merci. دونك هنا جوست باش نقول لكم اون بتيت نوت. اوكي داكور. هنا جوست حاجه شفتوا امان كي حد هذيك ساقو خليت ساقي انا ما نحبوش برشا. هذايا علوش. فوالا هذايا الصوف علوش هكا تشوفوا يدي فهمتوا. دونك هنا باش تفهموا سا سي نوت ديمونسيون دو لوكس. Mais c'est pas la même chose. ماهيش حكايه فلس ماهيش حكايه اكرانات. rien à voir. Bon d'ailleurs ثم les écrans راهو في les dossiers des sièges. Mais le plus important هنا c'est هذيك لا تابليت وكل باش تخرج. فوالا فوالا وتهبطها ومن بعد ثم واحده هنا تحط عليها سقيك نورمالمون هي اصلا من في الكاي هذا اللي هاي هنا تبعك دونك هذه تطلع هكايا تحط انت فوالا اكزاكتومون. هنا سوندري هنا باش تكيف في الكهربائيه عندك الحق تكيف. وعندك زاد لي سيج ميموار اون فيت هاكم زوز من الناس ينجموا يعملوا سيج ميموار. وعندك الستور ستوريير عندك هنا لو ستور الريدو هذا اللي تشوفوا فيه اون كومونتار ريدو اون كومونتار فيتر الكتريك. مانيش باش نحكي لكم تقاع وين تحط عندك Sono name donc name for Bentley هذا donc c'est des gens qui font les études c'est des sous-traitants peut-être mais c'est des gens qui احنا ما نعرفهمش برشا الحقيقه mais هما c'est des gens très c'est des spécialistes de chez spécialistes de la Sono. هذوما الفلس لوتونتيك نتاع عند بنتلي الانجليزي فوالا الانجليز ان هاي الانجليز بصفه عامه يحلوا يسكر هما في يحلوا يسكر مي هما قد قعدوا برشا في السيستم هذاك باش ما نضيعوش ليدونتيتي نتاعهم. نعمل طلعه صغيره شكليه على البارتي القداميه خاطر هنا Donc sur la partie avant, c'est quelque chose de Bentley. On est sur la montre digitale, le compteur, le manomètre allumé. Ça marche digital, analogique. Compteur mais le manomètre mais analogique. Essence كيف. عندك تجارة صغيرة الانجليز. دونك هنا باش نقولوا احنا راهو اغزب هنا راهو سي لا فيرسيون ميلينير فوالا سي لا فيرسيون ميلينير اللي هي ريفيتمون وكل Mulliner il est connu pour faire un peu tout ce qui est la représentation intérieure spécifique pour les anglaises. وهي en fait c'est une édition Hallmark مش Mulliner. Hallmark Mulliner اللي اسمه بعض. شوفوا حتى الانتري نتاع لا سانتور سيكوريتي الكرسي لا لو ريفيتمون نتاع البلاصه اللي تدخل منها السانتور لون السانتور بالطبيعه بون سافا يزيد من لي ديتاي عليه فهمت. هنا لو بتي بي اي بون يزيك دونك هذوما سي لي الوحده نتاع بنتلي قبل كانت فوق هاتا نشوفوها هو الجناح نتاع بنتلي نشوفوه هنا فوالا نشوفوه هنا دونك شوفوا هكا الجوانح والبي السيناتور عندك هنا برك وين البيتون مرة أخرى مش عاود اي مخدوم عند مليونير تفكر عند commissioned by millionaire by commissioned by millionaire. دونك هنا نشوفوا البيتون نشوفوا العينين ورينا العينين كيفاش يخوفوا العينين يخوفوا برشا ولا مكتوبة فيهم بنتي بالداخل مثلا نورمال. بنتلي باي باي. هنا جوست